Chers économistes et comptables, معكم مدام شاهيناز. كنتمنى الجميع في احوال طيبه يا ربي امين. الحلقه ديال اليوم غادي تكون على لا TVA. Donc la TVA, la taxe sur la valeur ajoutée, est un impôt indirect général inclus dans les prix de vente de biens et services et payé par les consommateurs. Donc la TVA هذه هي واحد الضريبه كتطبق على اي بيان او سيرفيس. مثلا غادي نمشي عند مول الحانوت، غناخذ من عنده السكر، غناخذ من عنده الحليب، غناخذ اي حاجه غناخذها من الحانوت ولا كارفور ولا مرجان، اي سونتر كوميرسيال غادي نتقدم لعنده. اي حاجه ولا مكتبه غناخذ دفتر، غناخذ ستيلو، غنشري كالكولاتريس، غناخذ كتاب، غناخذ اي بيان تناخذو او سيرفيس. يعني ملي كنقول لي بيان شي حاجه اللي هي ملموسه، بحال غادي نشري ستيلو، غنشري تليفون، غنشري بيسي بورطابل، غنشري كتاب، غنشري السكر، غنشري الحليب، شي دي بيان غادي نشريهم. واي بيان تنشريه تنخلص عليه الثمن الاصلي ديالو زائد واحد الضريبه اللي كتمثل ليا في مجموعه ديال لي طو. كاينين دي برودوي دي بيان كتطبق عليهم 20%، كاين 7%، كاين 10%، كاين 14%. دونك الدوكيمون ديجا عطيتكم انايا راه فيه الديتاي بزاف، تقراو على خاطركم. انا هاد الفيديو درتو غير كيفاش نقدر نحسب لا تيفيا وشنو هي التيفيا وكيفاش كدوز ليكريتور كونطابل ديالها. هذا هو المهم من هذا الفيديو هذا. دونك كتطبق ليا هاد التيفيا على لي بيان، شي حاجه اللي هي ملموسه اللي كنا ذكرنا هاد الامثله هادي، او سيرفيس بحال مثلا ماروك تيليكوم اللي كنمشي نشري مثلا واحد الكارطو شارج، كنشارجي كنخلص مثلا 10 دراهم ولا 5 دراهم ولا 50 درهم شحال ما شارجيت انايا، كنستافد من واحد الخدمه. يعني كنخلص انايا كنعطي فلوس، راه زايده فيها محسوبه فيها لا تاكس، هما حاسبين لا تاكس، غير هما هنا في المغرب باقي ما وصلناش واحد لو نيفو لان غادي يقول لك هذاك اللي تيبيع ليك الفوندور ما يمكنش يقول لك فوالا ها لو مونطون اور تاكس، يعني هذا هو الثمن الاصلي، وهذا الثمن ديال التيفي اللي غادي تزيد لي انايا في المونطون ديالي اللي هو لوغ تاكس، الثمن الاصلي زائد لا تاكس اللي هي التيفيا، غتعطيك واحد المونطون سميتو TTC تو تاكس كومبريز، هو اللي كتخلصو. هذاك هو المونطون اللي تتخلص TTC، ما تتخلصش لوغ تاكس. يعني كتزاد عليك واحد التيفيا في الماجوراسيون، تزاد عليك في الخلاص. ولكن حنا هنا في المغرب ما تيقولكش هذاك مول الحانوت فوالا السكر ها الثمن الاصلي ديالو، ها التيفيا ديالو، ها شحال غادي تخلصني. كيجيك من الاخر كيقول لك الثمن، كيقول لك الثمن TTC سي بون. دونك كل برودوي كتطبق عليه واحد لو طو دو تيفيا اللي حاطاه لا لوا د فينونس سي بون. سيرفيس كنا خدينا مثال بحال اتصالات المغرب، كتعطيك خدمه انك تقدر تتصل باي واحد باغ تليفون مقابل هذيك الفلوس اللي خلصتيها. الفلوس اللي خلصتي راه فيها الثمن الاصلي زائد واحد الضريبه، واحد لا تاكس تيفي كتزاد اللي هي 10 دراهم او 5 دراهم او 50 درهم على حسب كارطو شارج اللي شارجيتي سي بون. دونك هذه هي التيفي. دونك ايت ان امبو انديريكت، يعني كنخلصها بطريقه غير مباشره. حنا باش نفهموها اكثر كيفاش كتخلص وكيفاش كيتم السداد ديالها للدوله. انا ملي كنخلص مول الحانوت السكر مثلا 6 دراهم، راه فيها 5 دراهم مثلا اكزومبل، 5 دراهم راه المونطون اور تاكس، وهذيك الدرهم اللي زايده ديال 6 دراهم هي لا تيفيا. هذيك الدرهم اللي زايده راه ما كياخذهاش مول الحانوت، مول الحانوت كيشد كاع ديك الدرهم عند كل كليان. انا خديت من عنده السكر دونك واحد الدرهم ديال التيفيا، واحد خدا دفتر، واحد خدا ستيلو، واحد خدا الدقيق، كل واحد شنو خدا، ولكن داخله فيهم التيفيا. وشنو كيدير بهذوك التيفيات كلهم اللي كيجمعهم؟ راه كيجمعهم كلهم وتيدير واحد الكالكول، كيطبق عليه واحد لا فورمول اللي هي غادي نشوفوها حنا من بعد في هذا الفيديو هذا، وتيحسب وتيعطي للدوله التيفيا ديالها. يعني التيفيا هذه ما ديال حتى شي واحد فينا، ديال الدوله اللي كتاخذ الفلوس ديال التيفيا اللي هما اللي كيديكلاراو في دار الضريبه. انا كنحاول نبسط في هذا الفيديو بالنسبه للناس اللي اول مره غيسمعوا شنو هي التيفيا ما امكن، والناس اللي باقيين عندهم شويه ديال ما فاهميش مزيان شنو هي التيفيا. غنحاول الهدف ديالي من هذا الفيديو هو التبسيط. دونك فوالا هادشي اللي كاين. المهم الدوكيومون ديجا عندكم تتقراو على خاطركم بالنسبه لي بيان اللي كتطبق عليهم هاد التيفيا ولا هاد التيفيا ولا هاد التيفيا ولا هاد لو طو ولا هاد لو طو ولا هاد لو طو. دابا شنو هما الانواع ديال الديكلاراسيون تيفيا اللي غادي داك مول الحانوت ولا ديك مرجان ولا كارفور ملي كيجمعوا ديك التيفيا اللي كياخذوها مع الكونسوماتور ولا داك اللي تيبيعوا ليه. كاينين دو تيب دو ديكلاراسيون باش يقدر يديكلاري، سوا غادي يديكلاري مونسيالمون سوا غادي يديكلاري تريمستريالمون.
كل حانوت باش غادي ديكلاري التيفيا، سوا غادي ديكلاريها مونسيالمون سوا تريمستريالمون. ولكن هذا الشيء ماشي بلو شوا ديالو، ماشي هو اللي كيختار باش من تيب غادي ديكلاري، لا. حنا غادي نفهموا شنو هي ديكلاراسيون مونسيال اللي كتكون ديكلاراسيون تريمستريال. ديكلاراسيون مونسيال سي لو شيفر دافير، شيفر دافير الا كان كيحقق في طيله السنه كور د لاني وكيديباسي، يعني يحقق وكيديباسي مليون ديال الدرهم، في هذه الحاله خاصو يديكلاري التيفيا كل شهر، كل شهر يخلص الدوله، كل شهر كيحسب لا تيفيا ديالو اللي عنده ويخلص لاطا كل شهر. سينو الا كان شيفر دافير قل، هنايا العكس، او كور د لاني كيحقق في طيله السنه انفيريور، اقل، هاي انفيريور، اقل من مليون ديال الدرهم. الا كان كيحقق الشيفر دافير ديالو قل من عام، دونك هنا غادي ديكلاري التيفيا ديالو تريمستريالمون. سي بون. هنا كيلكو فورمول كيفاش تحسب شنو هو لو تي تي سي. هنا كاين واحد ليغور، تي تي سي ماشي تي تي تي. تي تي سي ايغال لوغ تاكس بلس تيفيا، يعني لوغ تاكس الثمن الاصلي زائد لا تاكس كيعطيني تي تي سي اللي هو اللي كنخلصو، اللي كيخلصو الكونسوماتور فينال. لوغ تاكس هو لو تي تي سي، نقدر نحسب لوغ تاكس اللي هو لو تي تي سي هذا وكنقسمو على 1.2، يعني واحد بلس لو طو دو تيفيا. علاش درنا فاصله جوج؟ سي 20% الا كان لو طو دو تيفيا اي 20%، الا كان 10% غيكون 1.1، كان 14% غادي يولي 1.14 اي انسي دو سويت. هنا لوغ تاكس عاوتاني نقدر نحسبو بطريقه اخرى. الا كان عندي التيفيا ديجا كالكول، يعني تي تي سي موان تيفيا، لا تيفيا نقدر نحسبها حتى هي بدو فورمول، سوا لو تي تي سي على حسب لي دوني اللي عندي، تي تي سي ديفيزي بار 6 غادي يعطيني التيفيا، ولكن ا كونديسيون الا كان لو طو دو تيفيا ا 20%. عاوتاني نقدر نحسب لوغ تاكس سوا لو طو دو تيفيا 20% او 10% او 7% او 14% على حسب لو طو دو تيفيا اللي عندي، باش من بيان تنهضر عليه باش نطبق عليه لو طو ولا لو سيرفيس ونخرج لا تيفيا. دابا لي ريجيم دو تيفيا، لي ريجيم كاينين جوج الانواع فيهم. يعني ملي غنبغي نديكلاري انا التيفيا ديالي مونسيالمون او تريمستريالمون كيف ما قلت لكم، الا كانت مونسيالمون راه الشيفر دافير كيحقق او اكثر من مليون، تريمستريالمون الا كان قل، ماشي كيحقق قل من مليون ديال الدرهم راه تريمستريالمون. دابا الا كان مونسيالمون، سيبوزون مونسيالمون نقولوا حنا كيحقق اكثر من مليون درهم، يا اما غادي يحسب التيفيا هذيك لا فورمول باش يخلص لي زامبو الضريبه يعني الدوله، يا اما غيحسبها بطريقه ديال ريجيم ديبي، يا اما غيحسبها بريجيم اونكاسمون. هنايا ما كنشوف لا ني كابيتال، ما كنشوف لا شيفر دافير، ما كاينه حتى شي كونديسيون. هذا لو شوا ديال لا سوسيتي. بغات تخدم ان ريجيم ديبي هي عندها الحق، ولكن خصها تحترم المسطره ديال الريجيم ديبي. بغات تخدم الريجيم اونكاسمون غتخدم بالريجيم دونكاسمون، ولكن خصها تحترم كذلك المسطره ديال الريجيم دونكاسمون. نشوفوا شنو هو الفرق ديبي و اونكاسمون. الناس ديال الكونطابيليتي نتوما ديجا عارفين شنو هي ديبي يعني صافي دير لي زونطري، يعني اي حاجه دخلات، صافي دير اي حاجه دخلات سواء مخلصه ما مخلصاش، اون فوا دخلتني اون لا فاكتور ديال هذيك لوبيراسيون سواء داشا سواء دو فونت، راه خاصني نديكلاري لا تيفيا ديال داكشي، اي حاجه دخلات واي حاجه خرجت. عندي لا فاكتور ديالها، هاهي كاينه فاكتوراسيون يعني اونطري ديال لا فاكتور، دونك اكزيست هذيك لوبيراسيون il faut déclarer la TVA. خاصني نديكلاري لا تيفيا. هذا ريجيم ديبي يعني اي حاجه دخلات خاصني نديكلاريها. ريجيم اونكاسمون لا، بينما السميه ديالو حتى هو نفس الشيء. اونكاسمون هو شي حاجه تخلصات، دخلات فلوس كونديسيون فلوس، يعني مخلصه انا في هذيك لوبيراسيون داشا ولا دو فونت. يعني لا تيفيا اي اكزيجيبل او مومون امتى دو لونكاسمون دي بري، يعني تخلصت في هذيك لا فاكتور. يعني واخا تكون لا فاكتور كاينه بحال ريجيم ديبي، هنا الريجيم ديالي بغات تكون لا فاكتور مخلصه ما مخلصاش، المهم كاينه لا فاكتور خصني نديكلاري التيفيا. هنا لا ما كاينش واش لا فاكتور كاينه ولا ما كايناش، يعني واخا تكون خاصها زائد شرط اخر، خاصها تكون مخلصه. اذا ما كانتش مخلصه في هذه الحاله ما كنعتبرهاش واخا تكون لا فاكتور اكزيست، واخا كاينه لا فاكتور خاصني نشوف واش مخلصه عاد كنديكلاري التيفيا. دونك الشركه كتختار لا مسطره اللي غادي تمشي بها، واش تشوف لي فاكتور واش غير اللي داخل ديكلاري في مصلحتها، ولا تشوف غير اللي مخلص هو اللي غادي ديكلاري تخلصوا ليطال دار الضريبه لي زامبو. دونك غتشوف على حسب هي لا بروسيدور لا ستركتور ديالها كيفاش غادا. دونك من بعد غنشوفوا شنو هي لا ديكلاراسيون تيفيا اللي قلنا غادي نديكلاريوها كل شهر سوا مونسيالمون ولا غادي نديكلاريها تريمستريالمون بهاد الفورمول هادي. كنحسبها بهاد لا فورمول اللي هي اللي كاينه فورمول وحده.
غير هي هاد الفورمول تتبدل على حسب اش من ريجيم غنخدم به، واش ديبي ولا اونكيسمون، كتبقى ميم فورمول، ولكن شنو